مجموعة فرش صينية وصباغة الأكريليك فينولو نوع إيطالي، والهايت أكريليك نوع صيني كذلك. قلم الفحم قوي في التأطير والتخطيط. تحية طيبة مباركة لكل متابعي قناة مصدق رسم في درس جديد وحلقة جديدة، ومع تعليم رسم المناظر الطبيعية بسر واحد فقط يجعلك محترف: التخطيط. في البداية لوحة مقاس 60 سنتيمتر على 45 سنتيمتر. لاحظوا كيفية تخطيط المنظر. في البداية على مستوى خط الأفق درت جبال، لتحت مباشرة رسمت منزل، ثم تلال، ثم ما تبقى من تفاصيل فيها مروج وحقول ديال الزرع. ساليت التخطيط. الآن غنبدا في التلوين. اللون تيركواز، لاحظوا درجة اللون، وضروري غنضيف ليه اللون الأبيض باش نخفو شيئا ما. نمشي لمستوى خط الأفق ونجيب فرشاة رقيقة باش نحدد اللون وتسهل عليا عملية الطلاء ديال السماء. نمشي على طول الخط أفق، على طول الجبال اللي أطرت، ونحاول دائما نختصر عليا المسافة في التلوين. ثم نجيب فرشاة عريضة ونلون السماء بنفس اللون تيركواز. كيف ما قلت راه ضفت ليه اللون الأبيض باش نخفو. لاحظوا الدرجة اللي على مستوى خط الأفق. نحاول دائما ندير الطلاء ديالي بخفة، لأن هذه المساحة فيها لون واحد وطريقة التلوين كتكون سهلة. الفرشاة ونحاول دائما ندير الطلاء ديالي بكل سهولة. ولا لاحظتوا ما ضفت اللون تيركواز إلا الأبيض، ما درت لي حتى لون آخر. لاحظوا اللون ديال السماء لون واحد بدون إضافة. الآن غنحاول نبدأ في التركيبة ديال لون السحب، اللون البنفسجي والأزرق والأبيض والأسود. نحاول ندمج بين هاد 4 أو 5 ألوان، 4 ألوان باش ندير لون ديال ظل السحب. نبدأ بلون ظل السحب، ولاحظوا التركيبة ديال الألوان كيفاش غنبدأ نغير فيها تدريجيا. كل مرة غنحاول نضيف لون، نضيف الأسود مرة، ونضيف الأزرق مرة، ونضيف البنفسجي مرة، ونخفف بالأبيض مرة أخرى باش ندير تنوع من نفس طبقات اللون في السماء. لاحظوا، حاولوا تلاحظوا معايا طبقات اللون كيفاش غتبدا تتغير. لاحظوا دائما نحاول نضيف لون على التركيبة ديال الألوان الأربعة باش ندير تنوع لوني لظل السحب اللي غنبنيه في السماء. الفرشاة أنجولو رقيقة جميلة. نحاول دائما نبقى على نفس النسق في تغيير اللون. ولاحظوا التركيبة نفسها، ولكن كنضيف لون كيقوي ليا وكيغير ليا المستوى ديال اللون من طبقة إلى طبقة. نحاول دائما نداخل ما بين الألوان، ثم نجيب اللون الأبيض والبرتقالي والبنفسجي باش نبدأ ندير إضاءة للسحب على الجهة اليسرى، لأن دائما الإضاءة كتجي على الجهة اليسرى. وغتلاحظوا بأن هذه العملية غنمشي بها كل السحب اللي كاين في السماء ومن نفس الزاوية، يعني الجهة اليسرى. فرشاة أنجولو أخرى ودرجة أخرى، يعني أكبر من الأولى اللي خدمت. لاحظوا العملية ديال الإضاءة للسحب، فين كنحاول نلتمس الإضاءة باش يكون تناسق للإضاءة في السحب. لاحظوا العملية ديال وضع الإضاءة في السحب والطريقة ديال تدوير الفرشاة على الجهة اليسرى
نحاول دائما بنفس العملية باش نخلي حتى الموتيف ديال السحب يكون متشابه من زاوية لزاوية. نحاول ندخل بالإضاءة شيئا ما في اللون ديال الظل. وحاولوا دائما تشوفوا العملية ديال التدوير ديال الفرشاة في رسم السحب ورسم الإضاءة للسحب. كندخل بدخلات دائما باش نخلي ذاك الروفلي ديال الإضاءة داخل، وكنخفف اللون، ما كيكونش كي اللون الأول، ان دائما اللون الثاني كيكون مندمج مع لون الظل، كيدخل في لون الظل وكيدوب مع لون الظل. لاحظوا هذه العملية. ثم ننتهي بخطوط ديال الانعكاس على زوايا كل سحابة على الجهة اليسرى. ما نديرش نفس الطريقة، كتبقى الجهة اليسرى غامقة شيئا ما. ثم ندير اللون الأبيض في الأخير باش نعطي إضاءة للسحب. ولاحظوا هاد الإضافة للون الأبيض كيفاش غتعطي للسحب واحد اللون آخر، يعني غيتغير اللون شيئا ما، غتظهر الإضاءة بشكل رائع. وما دمجتش ألوان السحب مع اللون الأزرق، لأن هكذا في الصورة السحب منعزلة وقوية ومأطرة من الجوانب ديالها واضحة كما ترون. نحاول المس بطرف الفرشاة الجهة اليسرى من كل مجموعة ديال السحب باش تبقى بين العلامة ديال الإضاءة في السحاب، وتبقى حتى لون الظل باين وواضح. ثم ندخل بلون الظل في ضربات أخرى وشكل آخر للسحب، ولون آخر ضفت ليه اللون الأسود هنا باش يعطي عمق وسط السحاب، وتبان حتى الكتلة ديال السحب قوية وعميقة شيئا ما. ثم نوزع ما تبقى من لون الظل في زوايا خفيفة، وبإمكاني مثلا نقوي اللون ونعطي قوة للون السحب، ولكن أكتفي بهذا المستوى. الآن غنبدا نلون في الجبال. لاحظوا التركيبة ديال الألوان، لون أزرق وبنفسجي بإضافة الأسود خفيف الأسود. لاحظوا الدرجة ديال اللون. غادي نبقى بنفس الطبقة ديال اللون، وغادي نبدأ نعمق في اللون بإضافة الأسود أحيانا والأزرق أحيانا والبنفسجي أحيانا. يعني ما غنخليش نفس التركيبة ديال اللون ونفس الطبقة. لاحظوا الآن ضفت البنفسجي على الجهة اليمنى، ولاحظوا الجهة اليسرى كيفاش دير اللون، كاين اختلاف. ثم الآن غنبدا نعمق في اللون، نضيف الأزرق والأسود الوسط. بالتالي غادي ندير تركيبة ديال مجموعة من الألوان في الجبل، هنا إضاءة وهنا ظل وهكذا. نمشي للجبل الوسط بنفس طبقة اللون مع تغيير طفيف كيف ما غتشوفوا. غادي نحاول نضيف اللون ديال السماء على التركيبة الأولى. لاحظوا كيفاش غيبدا يخفاف اللون الآن على الجهة اليسرى، لأن الانعكاس الضوئي غيكون في ألوان الظل. ودائما كنبدا نهيئ في مستويات الإضاءة انطلاقا من لون الظل كيف ما كتشوفوا. لاحظوا اللون، لون فيه تيركواز اللي في لون السماء مع التركيبة اللي شفتوا في الأول ديال لون الجبال. نضيف اللون تيركواز دائما باش يخفف ليا طبقة، بالتالي يبان انعكاس ديال ألوان السماء على الجبال. لاحظوا، وهذه المسألة كتساعدني بشكل كبير في تهيئة ألوان الضوء على كل المستويات خصوصا الجبال. وشوفوا معالم الجبل الآن كيفاش بانت وكيفاش بانوا الألوان والتفاصيل ديال الألوان. الآن نبدأ في الإضاءة. اللون تيركواز ديال السماء نضيف عليه التركيبة ديال الجبل، لون الجبل والأبيض، ونبدأ ندير في عروق. لاحظوا بفرشاة الأنجولو عروق خطوط مموجة كتشبه الجذوع ديال الأشجار مني كنكون رسم فيها. لاحظوا طريقة ديال التعريق بطريقة سهلة. نحاول دائما
التمس الإضاءة غنبدل اللون، ندير الأخضر مع شيء من التيركواز والأسود والأبيض، ثم نسطح الفرشاة، نبدا نخدم بشكل مسطح باش تعطيني الموتيف. لانني ملي كنقلب الفرشاة احيانا كل مستوى ديال الفرشاة كيعطيني نوع من الضربات. وما تنساوش نتوما كتمتعوا بهذه التقنيات وكتستافدوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس والضغط على زر لايك والبارطاج بين احبابكم واصدقائكم. غيرت اللون الان، اللون اخضر. لاحظوا كيفاش كندير التفاصيل ديال اللون الاخضر وكيفاش كنغير الالوان من عروق الى اشكال ديال ضربات مسطحه. كنحاول نغير وننوع من الضربات بنفس الفرشاة. نحاول دائما التيركواز ندخلو في التركيبه ديال التفاصيل ديال الجبل باش يبان انعكاس لون السماء على الجبال، لانها التفاصيل بطبيعه الحال فيها لون السماء منعكس على الجبال، رغم انها تفاصيل من نفس تركيبه الجبل، الا ان الانعكاس الضوئي في الالوان في المنظر الطبيعي كيلعب دور. لاحظوا طريقه التعريق، دائما تركيبه ديال الالوان فيها الابيض وفيها تركيبه الجبل اللي في العمق، يعني لون الظل والابيض. الابيض ضفته هو التيركواز باش ندعم نفس الالوان ديال العمق. لاحظوا كيفاش كنخفف اللون بفرشاة الانجولو الرقيقه وكيفاش كنتسطح الضربات باش ندير الموتيف ديال الجبال بشكل يعني غني ومتنوع. ولاحظوا دائما ضربات ديال الفرشاة وكيفاش كنحاول نغير من الضربات ديال الفرشاة وكيفاش كنلعب بها باش نحصل على موتيف من هذا النوع. الان غادي نمشي للجهه اليسرى في الجبل الاخير اللي خففت في اللون، وغندير نفس التركيبه ديال الالوان اللي في الجبل، غنضيف عليه البنفسجي فقط، لان اللون البنفسجي كذلك في التركيبه اللي كاينه في لون الظل اللي في الجبال. ولاحظوا الضربات، يعني كنغير نوع ديال الضربات بنفس الفرشاة. سطحت الان باش تعطيني هذا الموتيف. لاحظوا كيفيه ديال توزيع الموتيف، ثم نضيف اللون الابيض على نفس التركيبه ديال لون الضوء والتفاصيل اللي في الجبل باش نعطي اضاءه، ودائما نضيف الاضاءه واللون الابيض ونبدا ندرج في اللون باش نحاول نخرج الاضاءه في الجبل وتظهر المعالم ديال الجبال كلها، هذه السلسله ديال الجبال. لاحظوا كيفاش كيبان الان اللون والتركيبه ديال اللون. كنضيف لها البنفسجي احيانا والاخضر احيانا والتيركواز احيانا. وإلا لاحظتوا راه تنوع لوني هنا في هذه العروق وهذه التفاصيل ديال الجبال، رغم انها كتبان تقريبا نفس الالوان حيث من عائله واحده. لاحظوا التعريق الان كيفاش كنحاول نغني الجبال بالعروق. نمشي الجهه اليسرى اخر الجبل بنفس الطريقه، نفس المستوى، نضيف لي الابيض ونحاول نعطي لسعات من العروق ومن الاضاءه باش تبان الاضاءه في الجبال بشكل قوي وتبرز حتى المعالم ديال التفاصيل في الجبال والظهر. الان غنمشي للتلال اللي مباشره تحت الجبال، اللون اخضر، نفس التركيبه اللي درت في الجبل غنضيف عليه شيء من الاصفر والابيض، عطاتني هذا المستوى. لاحظوا ونبدا اللون الان في المروج. اللون الاول فراش الالوان. دائما هذه البدايه حاولوا تفهموا احبابي، لان هذا الفراش ديال اللون كيلعب دور في تهيئه الالوان اللي من بعده، كتساعد بشكل كبير. اللون البرتقالي الان غندير تله برتقاليه فيها مروج برتقاليه كتبان من بعيد داخله في اللون الاخضر، ونحاول ندمج بيناتهم. وهذا الادماج من بعد غادي نحاول حتى هو نغنيه بالمروج وبالحشائش. اللون البرتقالي درجه اخرى، مروج تحت
بعضها البعض، كتبان مباشرة تحت الجبال. لاحظوا كيفاش كنغني اللون في المنظر الطبيعي باش يبان المنظر الطبيعي غني بالالوان، متنوع وله تفاعلات. الان غنجيب اللون البرتقالي والبني باش ندير لون ظل هاد الحقول اللي في مقدمة الصورة. نبدا بلون الظل، درت الجهة اليمنى فيها لون ظل، وما تبقى غنلونو باللون البرتقالي، لان هاد المساحة كلها معرضة للإضاءة، وغتكون لون فراش لألوان أخرى مضيئة أكثر. لاحظوا التدرج كيفاش درت تدرج لوني، وحتى الشكل ديال الحقل خاصو يبان، لأن الجهة اليمنى خاصها تكون مظلمة، وفي هاد الزاوية ديال مستطيل، شكل مستطيل كيف ما كتشوفوا. بطبيعة الحال الأبعاد خاصنا نتحققوا منها دائما في المنظر الطبيعي، وهذه المسألة غالبا ما أنبه عليها، لأن الأبعاد كتلعب دور في تهيئة المنظر الطبيعي. نحاول نغني المساحة اللي على الجهة اليمنى بلون الظل باش تبان كيف ما قلت. نمشي للجهة اليسرى نفس الطريقة اللي غندير، إلا أنني في هذه الجهة اليسرى غندير ظل، والجهة اليمنى كلها غتكون إضاءة. غندير اللون البرتقالي والأحمر والبني. لاحظوا الشكل باش كنضرب بخطوط عمودية غتبين لي الشكل ديال المستطيل ديال الحقول، ثم نوزع اللون البني على المساحة اللي فيها الضوء. غنبدا الآن نغني في الجبال بأشجار، أشجار الصنوبر. ندخل ما بين الزوايا ديال الجبال باش نبين سلسلة من الغابات وسط الجبال بفرشاة لسان الطير، وكندير دائما ضربات عمودية. لاحظوا باش نغني المساحات اللي ما بين الجبال بأشجار ويبان المنظر الطبيعي غني. وهذه الأشكال الآن غادا تبان في آخر المنظر الطبيعي حتى ننتهي من المنظر، وغتبان التأثير ديالها في المنظر الطبيعي. لاحظوا كيفاش كتبان رغم صغر الحجم ديال الأشجار اللي كنرسم، إلا أنها غادا تعطيني تنوع لوني وتنوع عنصري في المنظر الطبيعي، لأن هاد الأشكال ديال الأشجار غتعطي للجبال واحد الجمال وتعطيه واقعية أكثر. لاحظوا باللون الأسود والأخضر، وأحيانا كنضيف اللون الأزرق على التركيبة بطبيعة الحال باش يبان لي انعكاس ديال الجبال على الأشجار. لاحظوا كيفاش نحاول نغني المساحات. كذلك بالنسبة للمروج اللي كاينه لتحت غندير أشجار متنوعة باللون الأسود والأخضر دائما بفرشاة لسان الطير. لاحظوا كيفاش كنمشي مع التلال والخطوط ديال التلال، ورسم أشجار صغيرة كتبان بعيدة، وخطوط ديال المروج غتبين لي حشائش بعيدة وأشجار بعيدة. لاحظوا دائما نحاول نغني هذه المساحات ديال المروج، لأنها غتعطي للمنظر واحد النظرة أخرى، وغيبان المنظر الطبيعي مليء بالتفاصيل، في أشجار وفيه مروج وفيه حشائش. لاحظوا الخطوط اللي كنحاول نرسم مترابطة وفي زوايا غتبين الغنى ديال المنظر الطبيعي. كذلك على مستوى سفح الجبال هنا غندير أشجار الصنوبر كذلك بنفس اللون الأسود والأخضر، ونحاول نقوي اللون الأخضر بدعمه باللون الأسود. ثم نمشي كذلك الجوانب ديال البيت وندير مروج، نحاول نهيئ حتى المساحة اللي غيكونوا فيها المروج باللون أصفر وأخضر وأسود، غير الطبقة ديال اللون. لاحظوا كذلك على مستوى الطريق اللي بين الحقول غادي نضيف لها كذلك مروج خضراء. لاحظوا وكنهيئ اللون ديال الظل فقط، لأنني غندير ألوان ديال الضوء.
لاحظوا التشكيله ديال المروج اللي غتكون غادا على مستوى خط الطريق. درجه اللون الاخضر ضفت لها الاصفر، اسود واخضر واصفر، كيعطينا لون زيتي كيف ما كتشوفوا، ثم لون ترابي باضافه اللون البرتقالي والاصفر والابيض. لاحظوا كذلك هنا، وغنبدا نبين في معالم كاع التفاصيل ديال هذا المنظر، ونبين الالوان ونكررها، ونحاول نحدد المساحات ديال الالوان، لان التفاصيل في هذا المنظر كثيره، لذلك كل منطقه نحاول نحددها بدقه باش يبان المنظر الطبيعي معزول وكل حاجه بتفاصيلها. لاحظوا المساحه اللي دايره بالبيت كذلك غادي ندير لها مروج خضراء لون زيتي مغاير للالوان الاخرى، لانني ضفت للاخضر اللون الاصفر عطى هذه الدرجه. الان غادي نعطي اضاءه للاشجار البعيده باللون اخضر زيتي، لاحظوا مع اضافه للون الاصفر والابيض مره اخرى باش يعطي الدرجه وتبان الاضاءات. بفرشاه الانجولو مره اخرى نحاول نحيد عليا الضربات، لان غادي ندير ضربات اخرى غتغطي ليا كاع هاد المساحات. ندير اشجار وحشائش، نعطي كذلك للمساحات ديال الاشجار البعيده الاضاءه، ولاحظوا بضربات فقط على الجهه اليسرى كنعطي الاضاءه دائما. نمشي بنفس النسق، الزاويه اللي فيها الاضاءه نحترمها طيله هذه الحلقه باش تعرفوا بان القانون المعمول به في الظل والضوء دائما يكون فرض وجوده في المناظر الطبيعيه. لاحظوا الضربات ديال فرشاة الانجولو، نحاول نمشي على نفس النسق، كل سلسله ديال الاشجار نعطيها الاضاءه من الجهه اليسرى. لاحظوا الان الترابط ديال المنظر، نضيف اللون الاخضر زيتي باش نغني الالوان ديال الاضاءه في المروج. لاحظوا نعطي تنوع لوني بالنسبه للون الاخضر، نضيف اللون الابيض والاصفر على الاخضر، ونضيف الابيض كذلك باش يبان تنوع. ثم نبدا الان رسم في اشجار باللون الاسود والاخضر، وقويت اللون الاسود هنا باش نبدا ندخل في تفاصيل اخرى. غندير اشجار غادا تغني ليا المنظر الطبيعي اكثر، وكذلك مروج وحشائش غتقوي ليا اللون وتعطيني ضربات جديده في المنظر الطبيعي وتترجم كل هاد العمليات اللي درت. لاحظوا التوزيع ديال الاشجار اللي كندير هنا، اشجار قويه عندها لون قوي غتبدل ليا المنظر وتبدا تعطيني نكهه اخرى للمنظر الطبيعي ديالي. وبطبيعه الحال قويت اللون الاسود هنا، لان دائما التنوع في المنظر الطبيعي للالوان كذلك كيكون حاضر، لان المنظر الطبيعي فيه مساحات مظلمه وفيه مساحات مضيئه، لذلك ضروري نحترم كاع هاد المسائل في المنظر الطبيعي. لاحظوا الان اللون ديال الاشجار اللي غنبدا نأسس هنا، غادي ندير اشجار باللون الاسود والاخضر، لون الظل نبدا به. لاحظوا طول ديال الشجره اللي غادي تشد ليا مساحه كبيره في هذه الزاويه، وكنضرب بضربات فرشاة الانجولو، ضربات كيف ما كتشوفوا نحاول نحترم فيها المساحه ديال الاشجار وحتى اللون، نحاول نقارب الالوان في نوع الاشجار اللي كنرسم الان. ولاحظوا هذا اللون القوي العميق اللي فيه اللون الاسود كيفاش عطى للمنظر نظره اخرى كما ترون، لان اللون الاسود من كيدخل مع الالوان والتركيبه ديال الالوان كيعطي للمنظر نظره اخرى ولمسه اخرى. الان غنبدا نعطي اضاءه للاشجار باللون الاخضر زيتي. بطبيعه الحال راني ضفت على نفس التركيبه اللي كتشوفوا ديال اللون الاسود والاخضر، الاخضر مره اخرى والاصفر،
باش يعطيها الدرجة، والأبيض. ثم نبدأ نعطي الإضاءة للأشجار. لاحظوا الفرشاة، فرشاة الأنجولو، نعطي إضاءة من الجهة اليسرى، وحنا قلنا بأن القانون في هذا المنظر الإضاءة على الجهة اليسرى دائما. لاحظوا كيفاش كنبدا نضرب الضربات ديال اللون الأخضر، وضروري ندخل أحيانا لأن الأشعة ديال الإضاءة دائما كتكون لها انعكاسات مغايرة من زاوية لزاوية، بالتالي خصنا نحترموا هذه النقطة في قانون الإضاءة. لاحظوا الضربات دائما كنحاول ندرج اللون بإضافة الأبيض والأصفر باش يبان تدرج لوني، وتعطي الإضاءة. الآن الأصفر، اللون الأصفر من الفوق، ضفت اللون الأبيض من التحت، وضفت اللون الأصفر من الفوق، وتحققت لي هذه المسألة اللي قلنا الآن بأن الإضاءة تتغير على حسب كل زاوية. وكذلك بالنسبة للأشجار الأخرى غنعطي إضاءة على الجهة اليسرى باللون أبيض وأصفر، واللون الزيتي دائما كنلعب به، كنضيف الأصفر ونضيف الأبيض وهكذا. لاحظوا كذلك بالنسبة للحشائش لتحت ضربات، ونخلي كيف ما قلت زاوية من لون الظل، لأن اللون الظل عنده دور في إظهار لون الضوء، وهذه المعادلة دائما كتعطي للمنظر واقعية رائعة. كيف ما كتشوفوا غنجيب اللون البني الآن، يعني اللون الأحمر والأسود، وضفت عليه اللون البرتقالي. غادي نلون البيت كله بنفس التركيبة ديال اللون كلون فراش، ما نخليش اللون أبيض، لأن هذا اللون غيعطيني خلفية غتنعكس على الألوان اللي غندير من الفوق. وانتم غتلاحظوا هذه النقطة هذه، لأن هذه المسألة كتعطي قوة للون ودعم للون. اللون تحت اللي كيكون فراش دائما كيكون دعامة للألوان اللي غتستقبل. ثم نضيف اللون الأسود باش نعطي للون قوة، ونلون القرميد، ونضيف كذلك طبقة أخرى من الأسود باش يبقى القرميد واضح وظاهر. الآن غادي نبدأ نعطي طبقة أخرى من اللون ديال الإضاءة، لون زيتي غنضيف ليه اللون الأبيض، ونبدأ ندير مروج محيطة بالمنزل. لاحظوا برأس فرشاة الأنجولو كنضرب ضربات تبين لي خطوط وعروق ديال الحشائش والمروج. لاحظوا دايرة بالبيت كيف ما كتشوفوا، وهذا التخفيف على حساب الإضاءة اللي كاينة في الزوايا ديال البيت. ضروري خصني نعطي واحد اللون مضيء تما، ثم ندعمو بشيء من الظل من بعد، وغتشوفوا كيفاش غتتحقق هذه المسألة باش يبان لون الضوء منعكس كذلك مع لون الظل، وتبان هنا واحد التنوع ديال الوان الضوء والظل. نضيف طبقة أخرى كذلك على الأشجار وعلى الحشائش اللي في الطريق، المروج والحشائش اللي في الطريق غنعطي اللون ديال الإضاءة لون زيتي بإضافة اللون الأبيض، يعني أسود وأخضر وأصفر. لاحظوا مع إضافة للأبيض بفرشاة الأنجولو كنحاول ندير إضاءة على طيلة هذا الخط باش تبان الحشائش، ونضيف كذلك اللون الأصفر على الأشجار. ولاحظوا شحال من طبقة درت للأشجار باش ندعم ألوان الضوء بقوة، وتبان الشجرة وسط المنظر مال المنظر الطبيعي. كذلك اللون الزيتي غنوزعو على الأشجار الأخرى باش ندير تنوع للون الأخضر، وتبان لمسات ديال اللون الأخضر في المنظر الطبيعي متنوعة، لأن المناظر الطبيعية كتمتاز بالخضرة والتنوع اللوني ديال الحشائش والأشجار وحقول الزرع كيف ما كتشوفوا. الآن غنجيب اللون الأصفر، الأصفر كريم مع الأصفر الحامضي، وبفرشاة عريضة. لاحظوا النوع ديال الفرشاة كنضرب بضربات مسطحة على المستوى ديال ألوان الضوء، ما غندخلش في لون الظل اللي درت على الجوانب، لأن هذاك اللون هو اللي يدير لي الدعامة للحقول باش نحاول نظهر الشكل ديال الحقول.
لأنها كانت في الأول كتبان مجرد لون فقط. الآن غادي نبدأ ندخل في التفاصيل باش نبين كل التحديدات ديال الحقول. لاحظوا اللون أصفر أوكر أو كريم، لون إكريمي اللي كيعطي هاد الدرجة رائعة كتنسجم مع اللون البرتقالي والبني. ندير اللون الأبيض كذلك، لاحظوا، ودمجته مع اللون الأصفر ووزعته هنا كلسعات ضوئية في الحقول. لاحظوا ضربات خفيفة غتعطيني الإضاءة في الحقول واللسعات الضوئية. ثم نبدأ الآن في رسم سنابل اللي غتبان وتظهر باللون البني. لاحظوا غندخلها في اللون البرتقالي ونوزعها على لون الإضاءة بشكل مغاير. لاحظوا كيفاش غادي نوزع بفرشاة أنجولو مسننة مثلثة رقيقة، رأس ديال رقيق كيعطيني هاد الضربات. لاحظوا وغادي نمشي في هاد الضربات على طيلة هاد الحقول، ننوع ونحاول نغير حتى الضربات، ندير خطوط وندير ضربات مسطحة أفقية عمودية بنفس اللون البني كيف ما شفتوا. لاحظوا دائما باش نغني المساحات ديال الظل في الحقول وتبان حتى التفاصيل ديال هاد السنابل بين أمال الحقل، وتعطيني كذلك منظر للسنابل في الحقول ما تبانش مجرد ألوان فقط. نغني الآن اللون البني لتحت في المروج مع الأسود، لأن هذه المساحة لون ظل منعكس عليها الحقول على المروج لتحت اللي في الأرضية. لاحظوا كيفاش كنغني اللون ديال الظل ونمشي باللون داخل التفاصيل ديال المنظر. اللون الأخضر والأسود نغني به المساحات اللي بقات بيضاء وما فيهاش اللون. لاحظوا ندخل لون أخضر ونعطيه واحد المساحات في المنظر الطبيعي، ثم نبدا نعطي إضاءات اللي غتبان باللون أخضر وأبيض. الآن كتبقى لي التفاصيل الأخيرة اللي غادي نبدا نفيني بها المنظر الطبيعي بعد ما نرسم تفاصيل البيت الأخيرة. ندعم الجبال كذلك باللون أخضر ونحاول نبدل طبقة اللون الأخضر في المناطق والزوايا اللي ما كملتش. نمشي للحقول ندير اللون أبيض بخطوط عمودية. لاحظوا بنفس الفرشاة، فرشاة الأنجولو الرقيقة باش يبان اللون الأبيض كذلك منعكس على الحقول. لاحظوا الضربات، الشكل ديال الضربات باش تبان الانعكاسات الضوئية في الحقول ويبان التنوع اللوني ونبين حتى شكل السنابل. لاحظوا كيفاش كندير ضربات ديال السنابل هنا، واللون الابيض هو اللي غادي ينهي ليا المنظر ديال الحقول. لاحظوا كيفاش كنضرب وكيفاش كنقوي اللون الابيض وكنبدل الضربات، نحاول نغني اللون الابيض في هذه المساحات باش تبان الاضاءه في المروج وحتى المنظر الطبيعي يبان زاهي وفيه الوان مضيئه، لان لون الاضاءه كيعطيني للمنظر واقعيه وقوه. كذلك نحاول ندعم اللون الابيض بكثره هنا ونعطيه المساحه اللي غادا تبينه في المنظر الطبيعي بنفس الضربات وبنفس الفرشات دائما. غنضيف الان اللون اوكر، اللون اصفر اوكر، لاحظوا مع اللون الابيض باش نغني الالوان هنا. لاحظوا ومني كيتغير اللون كيكون الغنى اللوني في المساحات رائع. لاحظوا كيفاش كنغير اللون وكيفاش كيبان اللون، ثم نمشي للمساحات اللي في الحدود ديال الحقول باش نغني اللون الابيض في الحقل ويبان اللون الابيض بارز وبين وتحدد حتى المعالم ديال الحقول. الان غادي نبدا في تفاصيل ديال البيت. اللون الابيض والبنفسجي، لاحظوا
لون ابيض وبنفسجي خفيف غيكون في الواجهة ديال المنزل. ثم اللون الازرق والبنفسجي والاسود والابيض كذلك في الحائط. لاحظوا كيفاش غادي ينسجم مع اللون الاخر، لاحظوا. ثم نمشي للقرميد الان في السقف ديال البيت باش ندير لون احمر وابيض وبنفسجي. لاحظوا لون ترابي غيعطيني لون القرميد، ونضربو بضربات مسطحة. لاحظوا شكل مربعات ومستطيلات غيعطيوني شكل ديال القرميد ديال البيت. نجي من الفوق وكيف ما شفتوا خليت واحد الفراغات غتبين لي اللون ديال الفراش لتحت باش تبان، يعني السقف يبان السقف وتبان الشكل ديال القرميد. الان اللون الابيض من الفوق باش نعطي الاضاءة الاخيرة للون القرميد، دائما بنفس الفرشاة ونضرب ضربات الان مائلة باش نبين الاضاءة ديال القرميد من الفوق. لاحظوا كيفاش كنمشي مع الضربات، ضربات خفيفة بجرات مسطحة. ثم النوافذ الآن باللون البني، أحمر وأسود وبرتقالي، ونحدد الجوانب ديال البيت بهذا اللون، ورسم كذلك النوافذ بنفس الطبقة ديال اللون نحدد بها الجوانب والظل ديال الجدار كيف ما شفتوا. النوافذ والأبواب على شكل مربعات ومستطيلات، لون هنا بنفسجي أزرق أسود، لأن هاد المساحة اللي فيها الضوء ماشي بحال المساحة الأخرى، هنا فيها لون رمادي وبنفسجي وأزرق، لذلك غنبدل اللون. ثم ندير بعض التفاصيل ديال لون الظل والانعكاسات ديال الظل لتحت، كذلك غندير لون بني وأسود، ثم مروج باللون أسود وأخضر تحت البيت. وغتكون هذه المساحة كلها فيها ظلال وفيها بعض التفاصيل ديال الإضاءة، ونحاول ندخل في تفاصيل البيت بشكل جميل، نعطيه إضاءة باللون الأبيض، نحاول ندير إطار للأبواب باللون الأبيض باش نغني مساحة الضوء، كذلك بفرشاة الأنجولو كيف ما شفتوا، ونعطي إضاءة هنا باللون الأبيض مع الأخضر. غادي ندير واحد الزوايا مضيئة على البيت باش تعطي شكل ديال الإضاءة دايرة بالبيت كيف ما غتشوفوا. وهاد الضربات الأخيرة غادي تغني لي المنظر الطبيعي وغتبين لي وتحدد لي معالم المنظر الطبيعي ديالي. لاحظوا كيفاش كان نضرب الضربات، ثم نفيني ما تبقى من الطريق والأتربة اللي كاينة في المنظر الطبيعي، كذلك التلال والجبال اللي كاينة الفوق فوق البيت. الجبال كذلك نغني فيها اللون الترابي، ندير جذوع رقيقة باللون بنفسجي وأحمر، ونحاول نفيني المنظر الطبيعي ديالي باش نكمل كل التفاصيل ديالو. وبعض الرتوشات اللي غتبين لي حتى اللون، لاحظوا هنا لون الظل بالبنفسجي والأسود على مستوى الطريق غيبين لي واحد الانعكاس ديال الظل ويحدد لي حتى البعد الثلاثي ديال الطريق، كذلك القرميد ديال البيت والظل في زوايا البيت. لاحظوا بالرمادي والبنفسجي كذلك على الجهة ديال الجدار. ما تبقى من الضربات غنحاول ندير رتوشات في هذا المنظر وننهي بها المنظر الطبيعي ديالي. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من تقنيات هذا الدرس، وتكون الشروحات سهلة بسيطة لكل الفئات ديال الرسامين. ما تنسوش دائما دعم القناة بالاشتراك وتفعيل زر الجرس والضغط على زر لايك والبارطاج بين أحبابكم وأصدقائكم. إلى هنا نكون نهيت الحلقة ديالي، موعدنا إلى حلقة مقبلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.